Most areas will end up with 5 to 9 inches of snow. Total snow accumulations, look at the different models, basically showing 8 to 9.5 inches at least. صباح الخير الناس الكل. باش نوريكم وباش نعيشوكم معانا الجو متاع الطومبيت اللي صارت البارح في الليل. حاجه ما نجمش نوصف لكم، قويه على الاخر. الثلج طالع حكايته يكون 20 25 سنتي. باش نعيشوكم معانا جو الشتاء. خلينا نبداو ساعه. اول حاجه نعملوها قبل ما نتحركوا من البلاصه اللي نحنا فيها، لازمنا ننظفوا قدام الدار وننظفوا البارتي متاع السايد وولك باش تنجم العباد تتحرك. كما تشوفوا فيا حاولت ننظف على الاخر، حاجه مش سهله، لازم كونديسيون فيزيك باهي. دونك بعد ما كملنا نظفنا قدام الدار باش نحاول نعمل بيكم دوره في النيبرهود اللي نسكن فيها. يلا خلينا نمشي. باهي الثلج، ها ما نعرفش فين عافس انا. ما شوف للركبه الثلج، حاجه تحفونا على الاخر الثلج. ها برشا تصاور وفازات ورومانسيه. ها ينجح الثلج. كما قلت لكم العباد يخرجوا ينظفوا قدام ديارهم، يحاولوا ينقصوا الماكس تاع الثلج، خاطر بالرسمي كونتيتي كبيره على الاخر. انا باش نوريكم كيفاش العباد ينظفوا. فما اللي عندهم ماكينات، الماشين هذه تنظف الثلج. كلهم تلقاهم يخرجوا لي ماشين نتاعهم ويحاولوا ينظفوا قدام الديار. شوفوا الثلج وين واصل، مسكر الكراج الكل هذايا. هذا سي بون، الثلج غطى كل شيء. نحاولوا نمشيو للبارتي اللي من غاديكا. كيما تشوفوا الكيسيت هذوما سي بون تسكروا، ما عادش يتعداو منهم الكراهب. باش نوريكم الكرهبه اللي ورايا تغطات كلها بالثلج. حد نيبو صغير تشوفوا هكا من الكرهبه كلها بالثلج، يعني ميم حتى العجالي الباب مسكر بالثلج هاكم تشوفوا فيها. هذه غطسه. سي بون انا بيلت باش نروح. نشوفوكم في فيديو اخر. ما تنساوش باش تعملوا سبسكرايب، وان شاء الله نكون عايشتكم معايا الجو نتاع سنو ستورم هذه. وسيو، وما تنساوش بالطبيعه باش تعملوا لايك، ونشوفوكم في فيديو واحد اخر.